useetu magartee gubbaarra qaree waan fedhe dalaga watlu alayhi naba alladhi aataynaahu ayatina ji rabbiin meerra qaraya argamaa kiyya watlu alayhi naba alladhi aataynaahu ayatina fansalakha minhaa khaysalu qee jaabara ayata kenyatti qaraasifnee quraana baratee iga boleeso ustaada jaaniini sheekha jaaniini maal jaaniini fansalakha minhaa akka gartee rifeensa gartee qooshaa keessaatti suuta baasan sanitti fansalakha khaysalu qee فأتبعه الشيطان أي تبعه الشيطان يلقته فكان من الغاوين ورجل تاراته فمثله كمثل الكلب إن تحمل عليه يلحث أو تتركه يلحث يا ربي سبحانه وتعالى فمثله كمثل الكلب فكين يساك فكين يكسرت إن تحمل عليه يلحث أو تتركه يلحث سرين قرتيو أتي أريتس هيتدو هرغنتي تيسوسني أرغنتي فيدوسني أرغنتي ديمتوني أرغنتي أكنا ورّا قرتي كتابة برتي كتابة تبط ورّا خيسالوك يشوفنوا تيميجر ربي سبحانه وتعالى ورّا قرآن بين جو ورّا كتابة بين جو لعلهم يتقون أكرب سودات نيف لعلهم يتقون أي لكي يخافوا عقاب الله أكسودات نيف عقاب رب كتاب ربي فيجتنبوا الشرك والمعاصي بالفعل واني قرآن خنا خيسا قرق قلشني واجوفة تيمنوف يو قرآن خنا قراني خشيخاتيس ولا خوستاداريس ولا جايليس كوبان كبان قرآن خنا تدبيتي كراو قرآن خوان جو غرتي تدبيتي كراو اتدلقو قرآن خفن نفتي غرتي چرا سيتاو مت خاكيتي سومنا قراتو مت خاقويا جمتا كما قراتو مت لعلهم يتقون لكي يخافوا عقاب الله فيجتنبوا الشرك والمعاصي شركي في معصية فقاتشو أو يحدث لهم أي القرآن يجدد لهم ميلا المي بكتنا كجولت أو يحدث لهم يعني القرآن يجدد لهم وإيسا نفارهم إقابل إيسو ذكرا أو يحدث لهم ذكرا أي يحدث أي القرآن يجدد لهم ذكرا يعني إيقاظا واتعاذا قرصة أبو قرآن كان جي يا أبو أجايب أبو قرآن الرمو أجايب أدقيني مجا تايو دقي فتيو تاي برات قرآن كان خيسا واحد دوغر تبالله عليك قرصة هدو خيسا أرقت أبو ربنا كان جي هاي قرآن استهل لندي جا خينياس خنوا قرآن كيسي كده كبين تنقرتين ده طيب نسرون ده يالله مسلمني برانات اللين مسلمني زمانات اللين هاي خنما قرآن أجي وتنوات كان ده كيني خا خنوا بيجتون ده كيني خايسين إيسا خنا يم ترمى أكان سنجا شكوتي بيا راون ده كيني شكوتي ورا كيني راون ده كيني شكوتي كنده كيني راون ده كيني أكان سنجا مال تو مالا دو يا رخيني مال تو مالا إيجا أو يحدث لهم كما قال الشيخ محمد أمين كروانجي أو يحدث لهم أي يعني القرآن يجدد لهم ساني فارهم ذكرا يعني إيقاظا واتعاذا قرصة واعتبارا بالهلاك إيجا يا بوليسو قرآن خنا يوم قرصة رافضنا قرآن خنا يوم قرتي إسا بينا والله يدونا منايسة فتعالى الله الملك الحق فتعالى الله أبو قلته فتعالى الله يعني فتعالى الله وتقدس فتعالى الله ربي سبحانه وتعالى قلته الملك الحق موتي نقا موتي حقا يقول موتي نقاين ربي سبحانه وتعالى يقول فتعالى الله الملك الحق فتعالى الله يعني تنزه وتقدس الملك الحق موتي نقا والله وبالله الدنيا تنرى موتي نقا ربي قف
موتين هكا ربي قف إيقا بوليسو موتين أما دنيا رجل شفتي أكا جرو ظالم موتين كينيا كنا مارين كينيا كنا يرو دا فارسي قفيت فارسي ويتنر أبوي الرب سوفتيس أما نفارسي تافارو فدن اللين وان شوف سيغود وانا تفيدو سيغود أركال مجالاتين فلو دچي سيغنا فلو غرتي خوتو جي خوتو بشنا نسينجا سيقاله الملك الحق فتعالى الله يعني تنزه وتقدس قل لا وربي وانسان ملرا المقبات شرا جارتي قبات شرا شريك قبات شرا تقدس وتقدس الملك الحق موتينك يعني الله قف الذي هو الحق ووعده حق ووعده حق الذي هو حق إني حقا ووعده حق بلم نساء حقا ووعيده حق ديني نساء حقا ورسوله حق إرجمان نساء حقا والجنة حق جنني حقا والنار حق إبدي حقا كل شيء منه حق ونشوفتي سبرا حق وعدله تعالى ألا يعذب أحدا قبل الإنذار وعدله حق نيجرتي ربين دلقو تعالى وعدله تعالى حق نيجرتي عدلي نساء حقني والكتمان قرتي ربي سبحانه وتعالى دلقو ألا يعذب أحدا نمتكو كان كتان قبل الإنذار أدون ديني ندرت وبعثه الرسل القمتو دوت نرجن والاتذار إلى خلقه وما يساقرته دينينا تيرجي نبي تيرجي لألا يبقى لأحد حجة ولا شبهة قافك يا ما قرتي يا ربي ميونا نبي ما ودونت تيرجينا كوننا كده أكنجن وهكذا فتعالى الله الملك الحق موتينك أكنا مرتين نساهك كتاب نساهك جنة نساهك دين نساهك بالم نساهك إرقمتون نساهك يا بوليسو ولا تعجل يا إرقماغي ينجرجرين بالقرآن بأخذ القرآن ويتجبريل سر قرأوا قرآن جلا فزودا في جرجرين أسير كيفت سورة البقرة جبريل قوتو يو سر قرأت جلجي چكسيك زيني جبريل دي مياتي سورة البقرة قوتو قرأت لا ولا تعجل جرجرين بالقرآن قرآنا من قبل أن يقضى إليك ودو قرتي سرتك أرين فنه وهي يعني لا تحرك به لسانك لتعجل به أكما ربي سبحانه وتعالى جي لا تحرك به إسوسوسين الربخ يا إرقماخية لا تحرك به لسانك الربخ إسوسوسين جلاك أبتشو داف سوسوس رسولي صلى الله عليه وسلم عليه وتجبريل قرأوا إنا أعطينا إنا جلاك قرتي الربخ سوسوس لا تحرك به لسانك لتعجل به إن علينا جمعه وقرآنه نو لسيكا وقومتي خيزت فإذا قرأناه فاتبع قرآنه ويتقرتي جبريل قرأ أتجل ديمي خلاص تناف ولا تعجل بالقرآن قرآن تنجرجرين من قبل أن يقضى عليك قرأوا داف انجرجرين وجيتشو داف انجرجرين من قبل أن يقضى إليك وحيه ودو وحي قرتي سرت فنه قرأ ودو سرت فنه وقل رب زدني علما يا ربي بيكم صلينا نعيد يجي وقل جي ربي يا ربي زدني علما يا ربي بيكم صلينا نعيد يجي بيكم سنعيد يجي وقل ربي زدني علما علمي نعيد يجي وقل ربي زدني مالا جن هورين برباچسا دا برباچسا أبيني دلغتشون برباچسا دا نعم واجب دركما
قبين على تكمل ربي قبرت إيجا وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون أنا جني في إنسي قرتي أكنا قبرني في مال دلقتن جان شيخ مك دعوة أكنا تنقوده إن دلقتنا إيجا ربي قبرا يوجي وبليسو ديبي تقول أبته مسجد هف مالك بوسا يا أخي وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون لا لا دو جني في إنسي وني دفنيف علمنا ماتي في إنسي وني دفنيف إبادات إبادان دلقت سرور كتي لا دلقت علمان كتي في جارتي تيغرتي نياچسون بل من الجهاد هذه السيئات دلقت الدنيا في آخرة ما الدباب تبليسو أكا صلاة جبيسو دلقات جبيسو صلاة ما جبيسو دلقادو صلاة خنديسين أكا دلقا فرديسو صلاة فرديس دلقادو ديرتي أركان ما لقاتين أركان ما عذاب أبواتها كسينكب قال وقل رب زدني علما ونأتي ربي نادب ليت علمي بكمس وقل رب زدني علما يا ربي علمي نعيد يجي أكادي سياتي في اللهم انفعني بما علمتني يا ربي نفيدي وأنا برسيفتت وعلمني ما ينفعني نبرسيسي وأنا نفيد قال أكنا جاي قرتي خرط نمني إذن يروهدو صحابان إرقما ربي قرآن فرطني هذا فرطني قارة دقاني قرآن دلقتن عبد الرحمن بن عوف ويتقرتي سعد بن ربيع انقرتي مكرة قداني دفه ويتا مدينة دفو سعد بن ربيع ولدتو بليان قده سعد بن ربيع قرتي وانجي كنو جارتي أفورين كبا أفران تنخيسة ترسي بريدو سيفي نيخا إداي إقاتي إقايسين إداي إقاتي بودا نيخا قدتا سيفي نيخا خيسا فلدو جين هوري اللي كنو سيفين كان لكي جين بارك الله في أهلك ومالك هوري جارتي دي تيفيس ورا خيت اللي برخا جارتي دي هوري خيت اللي برخا أني مقالو منغر سيسي جين مقالو منغر سيسي ديمتين دلقادا مقالا دكيت دلقاتي بلينرته عبد الرحمن بن عوف تجارة جايبة مالو دلقات جسر ورقاتي وني نوتيسو مالت مانا تكو خيسا قورمتي وني نوتيسو مال قومين تنيا أدما دلقاتو فتوتي فكرين كينسر رامتا تتدوت مسكين مان كينسر رامتا تتدوت قومي أكا أمتا خينيا دلقاتو فتو ما رأينا في على وجه الأرض تكانا قرر قومي كقومي تنيا دلقاتو فتو قومي تنيا تقرتي قتكت أسمتشينا لاكي توفيتو فراش بفراشي ديم سنگنده خيساني برباد ايسا يروني كسي جلر راخا نمني جلر را استيبي قرش تكا قرشي لما قوته سموني شلنگي قوته قرشي لما قوته غافا غريد ابده مال جته اكسي كانمني وقوتك تسمچينا لاكي توفي داتي اشوف الله والله ولقد عهدنا إلى آدم من قبل فنسي ولم نجد له عزما نفتقى دبيني لا لدو وانجو ربي سبحانه وتعالى ولقد والله عهدنا إيقا وعزتي وجلالي وانجو رب العزة والجلال ولقد والله عهدنا إلى آدم وعزتي وجلالي جبين خيا في قدنا خيان كخده لقد عهدنا إلى آدم أي أبي البشر إيقابو يعني ووصينا وأمرنا ألا يأكل من شجر ولقد عهدنا أبو قرتي ووصينا دام سدام نف وأمرنا نياججني آدم إلى آدم من قبل سندرت من قبل أكله ودوم مخنيات قال أو آدم مخنيات مخنات دياتين مخني كم مخني كم مخغرتي جنة خيس يروخنا يجو مخمشكا مخغرتي هورتي آدمي في آدم اللي جنة عباس قال جنة عباس لا الوان جو ربين ولقد عهدنا
إلى آدم قرتي وعزتي وجلالي لقد أهدنا يعني أبا البشر ووصينا ندام نف وأمرناه نأججني ألا يأكل من شجرة مخنا كنيان كذي قرتي شوات مين كرو إلى آدم فنسي دوبني دقت فنسي ندقت أينو آدم ندقت فنسي من قبل أن يأكل الشجر مخنا دنيا تندرا ووصينا دام سلام نفي وأمرناه أيجت تخنيني آدم في الرأيك مخنا نياتين فنسي ولم نجد له عزما فنسي ندقته وان قرتي نتي الرئيسة دوركيني أبسد بي قرتي قولي جي ربي سبحانه وتعالى أبسد بي أو مالف وان كان قوة بليسو هاي أو أبسد أو دبتيتو ما في الروان كان قولي أو ديفونا قولي سنجانا قريل بينا ما مالف وان كان ما قولي لا لا دوان قوة كان اختيار خيتين فلن نوتيتين تندياتين سيمين أسياتي قرتي بكتنا قرتي بكتنا بيران دبلين بكتون تيجا إيقادو أو مالف دبرتي وان كان قولي أو دبتي توان قرتي وان كان قولي ديفونا قولي باختياري فلن نوساتين قولي تندياتين إنجي أما سيقلتي دوبين سيقل لال دوبا وانجو ولقد عهدنا يا ربي سبحانه وتعالى ولقد عهدنا يعني وصينا آدم دام سدام نيف آدمي أمرناه نيجني آدمي إلى آدم وصينا دام ستدام من قبل أدو مخنيات درت فنسي ندقت فنسي بمعنى ترك جا وريغرين تفسير رغرته فنسي بمعنى ترك نديسه وانو تتياجا جنسان ديسه يلا ولم نجد نقر له آدمي عزما مرنو نقر بو أبسد بيتي كنو مخنياته أبسد بيت مخنيات أو آدم لم انتبه لله مالف نيات إبليس اللي اندفت وسواس ويا آدم هل أدلك على شجرة الخلد وملك لا يبلى جين إيه قادوا بربي وان جون آية وإذ قلنا ويتجنى للملائكة ملائكان اسجدوا لآدم آدم في سجودا فسجدوا سجودا إلا إبليس أبى لا دوبا أداوم ما قرتي إبليسي في آدم دريبات إبليس فتناه في آدم أجر ربي فتناه إذا برسو ديما آدم قافة إني قرتي ملايكا تكتكت قرتي ميشا قد تربي نوميميهم جيما جيني ملايكا واللالتي آدم تكتكت الربيف كتاب الربيف سلامتا غناف جين آدميف سلامتا غنتي ملايكان آدم قرت إبليس نجد وإذ قلنا للملائكة ملائكة ويتجنن اسجدوا سجودا لآدم آدم في سجودا فسجدوا إلا إبليس ملئ أبا نجد أبا واستكبر ما منعك أن تسجد لما خلقت بيدي آدمين أركخيان أومي في سجوده مال سرورك إبليس إيجا مال سرورك فقلنا وان جنة يا آدم أسيقا خنو يا بو نشوفاني بيخ يا ود ميدو بيتن لقيفرو جلت فقلنا وان جنة يا آدم إن هذا أبو إبليسين كن عدو لك عدوي خيتي ولزوجك جارتي تيتي في سدوي يا آدم في الرأيك سيقاله في الرأيك فلا يخرجنكما إسن باسم من الجنة جنة الرا فتشقى نيشنكتا فتشقى قباتيتي قرتي جارتي تيتي مصروفة نياتا إسي وغاتي إسي أفتا إسي قبسوما مناخرا خانت ركتشو تيس فتشقى نكسي لقي فرق جلوت غافا مخاخنا نياتي مخا مشقاخنا سيقاله مخاخنا قرتي نياتنا مخاخنا مقام مالي مخاخنا أني مقام ديزة وانا رابا دنقب
ودي غري وانجان مخنيكم مخجما سنتونولو جي ورجيجر مخنيكم مخجما تونولو مخجما جي تاو جي ولالتمو الرغدا نما كان مسجد الرافغيسون وري غرتي مخخنا مخني جما بك نما كان مسجد الرافغيسه بدون شك نمني جما قبو سوبيس كي صلاه دندو لا يستطيع مسجد غرتي خدق اي صلاه نمني مخجما قبو قليل دير رجال غرتي مسجد الرايني نم بفني جرا ني تكتمو حركه دبر حركه سدي حركه افرفا انجيرو يقول مخجما قام اي نمني صلاه شنم مسجد غيسو والله عجائب امي انجيرو سن انجيرو مسجد دوس بيا جمان اتهدودا مسجد ثاني ديم دق الال بيا جمان اتهدو قمامو مسجد ثاني لال سيغلا مسجد ثاني دوا اكا ادم غرتي جنة باسيتي مخنيخون امتا خينيل مسجد خيسا باسه بدون شك طبيعه لي دوركه اكنما ايجن مخنيخون مالي بو غرتي يقابليسو تربيه غديناتي في مخنيخون اللي طبيعه امتا دوركه طبيعه امتا يجير سيغلا طبيعه امتا دوركه سيغلا ولكن مو جماعته دليل تنجو مخني غرتي ادم نياته جما ورجه دغونغورا جماعته دليل تنجرو رغاني تنجرو جماعته رغاني تنجرو مخني ادم نياته به مخسني شجره الخلد جانيني هو غريب ابليس كزي شجره الخلد جاني شجره الخلد جاني مخيو نياته زلالم نياته مخيو نياته زلالم تان هل ادلك على شجره الخلد وملك لا يبلى جين شجره الخلد يقول مخيو نياته زلالم تان جين ابليس جمايو نياته زلالم يسرتيس سيجاب سيفيتيوي اكبر لالدو ميدا جمان قبو اوسوغرتي علماء تيتون دبته لكان حسن ميدا اني قبو امتحان مخغرتي مخ مشقا بدون شك تكمله انو ما نغورو نمني جيني خجيب خامن الرديغه خان چچب سيفيته خايرو رافيته خان صلاه دوركه ورمني سلانا نتيجه اولال قال فياتي قوتك غرتي فياتي قوتك سيغلي حركه دبر حركه سدي فيلما هنگسن تمسجيده غرتي اچما لولوقته لولوقي افان جيرو غرتي لولوقته شواكته غزي اذان مسجيده دقه اسدبيو قليل تجد نمر غدا دلغا دورك دلغا ملي قومين تني وني كانت تيسوف سيغلا خبرتس بروفيسور مالي دكتورا تاي افان كايت مخو سلا غرتي امتا كاين امتحان غدرا توك مخو امتا كاين امتحان غدرا توك فقلنا وان جن يا ادم وانا في برور رادو بن بك مخات فوسوس اليه الشيطان قال يا ادم هل ادلك على شجره الخلد وملك لا يبلى جيلا سيغلا سبورو تدفنا فقلنا وان جنن يا ادم ان هذا ابو ابليس كن عدو لك ادوي خيتي ولزوجك جارتي ديتي فدوي فلا يخرجنكما ابو سنين باسين من الجنة جنة خيسا سنين باسين يا ادم جنة كجنة دايا وتا جنة خيسا سنين باسين سيغلا فتشقى اسيغا دوبا فتشقى جيلان فتشقى إيجابو فتشقى أنتم دبي جايباتي بكر فتشقى يا آدم فتشقى أنتم دوبا قرتي ويتأتي إسخنا ديد فتشقى بمعنى فتتعب نركتا نجنكتا في طلب المعيشة بالكد والاكتساب فتشقى يجون نركتا جنكتي نياتا جارتي بربادو دغاتي جارتي بربادو افتا جارتي خرامنا كان شوفينيوت سيت وركاقه يا ادم يو اسيبات دي لخنا سيغت تكوفا نيات لما فا دغاتي صدفا افتا ايسي افرفا
qubsumaysi waa afuriif rakkatta waa afuriif rakkatta cinqii yadduu si dhufa adam waan sitti himnu furadhu abba sigale وقال بعض العلماء علماء غري وانجان أدواء البيان رتقرتي شنكيتي وانجو أخذ بعض العلماء من هذه الآية الكريمة وجوب النفقة قال الزوج على زوجتي مالقا مصروفني جار سرتك قرتي ديرك أمته فاتين زمن خنا يو قرتي قال إيرا مصروف تتاتي قال لي زينكيت قال لي سينك إسيسي مصروفنا مع السلامة خطية تدامته الرجال قوامون على النساء ننجر توبا الرجال قوامون أي قائمون على النساء قال بما فضل الله بعضهم على بعض تاك وبما أنفقوا يا رب وبما أنفقوا اسكو شيفته بما فضل الله بعضهم على بعض نيس جمان نياته فيته أما سيقال دبي تسمع ما تسمع اللارن إذا جايزامي أبي الرجال قوامون على النساء قائمون بما فضل الله بعضهم على بعض والجالس رب يو يسي وجه والكده داتيو من خيزت سنسيب بيخ يقول وبما أنفقوا يماس ربين نفقا ينجو باسا جارسا مصروف سيب باسا واجوف سيب باسا أبام باورا سي زمانا خنا قرتي زماني أمان تنا زمانا قرتي نمني يوك أبينيك أباتي قفا خبجا قبا أتك أبيني يوك أباتي قفا خبجا قب دابا هذا فبان كيو أتي واقع باتي سجالة أني مجات نرتك آتي قرتي سمالين تقيا نيجا إني جاء دمي أفور أفان كايتا دلغان دلغتو قدا برسلا قدا جارسا قدا قربا أمد أفورتمي أما صدامي شاني أمد أفورتمي شاني هاتي قرتي مصروف جماعتي بافت نعوذ بالله أيون قرتي إتوبا يجون بيا نمني توكو دلغي نمني تربتاي نياتو بيتين يمالي جرا بيتين يمالي جرا خاتمان قباتي قرتي دليدي قربا قداس دردر سيسدي انت لدبراتيس نياتشفتو خيسانو متتان خيني قرتي وان برچا خيا جي برچا سا فرته كودا سا هايلاندي قبتي ازل خايته ديبه كماول خيسين قرتي دليدي اسين نياتشفتو هذا مصيبة قومي تنينيو واقتي مريرو قال قومي وافارسو مالك فرت قومي نمجل ديمو وافرت الراس ردامنا إن شاء الله ذا نقيسه برولي ديبنا إن شاء الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته